اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والصلاة والسلام عليك يا آدم صفي الله الصلاة والسلام عليك يا نور نجي الله الصلاة والسلام عليك يا إبراهيم خليل الله الصلاة والسلام عليك يا إسماعيل ذبيح الله الصلاة والسلام عليك يا موسى كليم الله الصلاة والسلام عليك يا داود خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا سليمان حشمة الله الصلاة والسلام عليك يا عيسى روح الله الصلاة والسلام عليك يا سيدنا نبينا ومولانا خاتم المرسلين محمد رسول الله وصلى الله تعالى على خير خلقه نور عرشه أفضل الأنبياء المرسلين حبيبنا سيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.